مساء الخير احبتي السهرانين، تحياتي لكم وحفله سعيدة ان شاء الله اليوم، واليوم اغنيكم غنى مو طبيعي. طبعا احبه الحضور، اسعدتم مساء، مساء الخير كان مساء، صباح الخير كان صباحا. طبعا الله، شوف من اليوم قاعد شلون سهره حلوة اليوم راح تصير، ابد مو بالبطاله. الله، رائد كزيزه تحياتي. ايوه محمود عضلة، شوف اليوم العضلات كلها متجمعه. وتحية خاصة، تحية خاصة من ادارة المطعم الى حمودي الابرش. حمودي الابرش كلك نمش هجم بيتك. اوه اي شباب، اليوم نسمع صفقة. شلون اغنية اليوم سويت؟ اوه بعرض نسيت. احلى جبار ابو الدهن، صفقة جبار ابو الدهن، يلا كلنا جبار ابو الدهن، الحب الابدي. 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 وللصبح الحب الابدي. للصبح الابدي. اجن بيت الحب، شلون حب الحنين، اجن بيته ترس كله مستقيم. شباب اليوم سمعونا صفقة ويتغدى، اول شيء سمعوني صفقة وسام سبايكي. وسمعونا صفقة لادارة المطعم، الله صفقة طوني. اسمعوا الاغنية مالتكم سنتغدى. الاغنية تقول اسعاف يا رب احترقنا، انتم شو تقولون؟ احترقنا، شو تقولون؟ احترقنا. شو نايمين؟ قولوا احترقنا، شو تقولون؟ احترقنا. يلا كلكم وياي، كنا مع بعض. اسعاف يا رب احترقنا. لا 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 ما حلوين، اريد عالي عالي، وقعوه للمسرح وقعوه. اسعاف يا رب احترقنا. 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 هاك التليفون. شكو؟ خابر اسعاف. على من؟ مو احترقنا؟ ليش؟ مو انت تقول اسعاف احترقنا؟ لا جبار، هاي اغنية. شنو اغنية؟ يعني انت دا تكذب على الناس وعلي؟ يعني ما محترقين؟ لا ما محترقين، اغنية ايش بك؟ اسعاف يا ربي احترقنا، اسعاف يا ربي. يعني انت ما محترق؟ ايش بك؟ شو ما ابي انا محترق؟ شو ما مبين؟ لعد ليش تريد اسعاف؟ ما ادري شيء، انا قلت لك انا اسعاف، هي هاي اغنية جبار ابو الدهن وداعت ام اغنية. إي ادري مو صار لك ساعة احترقنا احترقنا وماكو اسعاف، اي مو اني هم بالي يمك. انا كلش اشكرك واسف اذا ما احترقنا. ها يعني انت ما احترقت؟ ابد. ولا احترقتوا؟ ابد. ايش منو قال لك احترقنا؟ لا شنو دا تكذب علينا؟ ايش ورطني يا ربي؟ بس كلنا دا تكذب علينا؟ ودعتك جبار ما تكذب علي. يعني ما احترقتوا؟ لا وروح ابوي. اي لا ليش تريد اسعاف؟ ما اريد اسعاف بس ايش ورطني؟ هسه اني ادري يعني ما بفتهمت انت احترقت لو ما احترقت؟ دخيلك عين محمود عضلة. ما اخاف الاهل احترقوا. وروح ابوي ما يدركوا الشباب. لعد اذا ما احترقوا تعال هنا غني لنا اغنية، قول يابا كذب احنا ما احترقنا واسفين ما نريد اسعاف واسفين ازعجنا السلطات. زين؟ تمرني جبار ابو الدهن. تبعوا علي. دهك يا. يلا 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 قومي خلي اروح للبيت. يعني انت شنو تبقين زعلانة؟ صار لك يومين قاعدة هنا، يعني اول تالي انت راح تجي للبيت ترجعين للبيت ترجعين للبيت. ليش زعلانة قاعدة هنا؟ يلا قومي. اقول لك دقيقة، هي قومي شنو؟ ها؟ احنا مو زلم قدامك وقاعد تحاكينا لو شنو؟ انت شو عليك؟ انا ومرتي انت شنو؟ شنو؟ اسمع عليك؟ انا من عمها العود. يابا لا ام العود ولا ام الكبوس. انت ايش دخلك؟ رجال ومرته، انت ايش دخلك؟ يلا هذا عود اخوها كبير. مع الاسف عليك هسه مكان ما قلت ليش مزعلها؟ اسمع عمي مرة ماكو، خوش؟ يلا. هذا ولا يحترم ولا يكون عبالك ضابط قاعد قدامي. اقول لك لا اسمع، عوف الضابط والضبوطي. لا تتعبني، لا تتعبني، سمعوني. قوم سوي شاي. أنا اليوم مسافر من بغداد وراح أخابركم وين ما أروح لأن خط زين باقي وياي. مدى ألحق على الوقت، شفت ساعة بيج بن وهسه رايح المتحف الشمع. يقول لك سور الصين حتى من القمر شافوه، كلش عظيم. والله ما أعرف شلون بنوا هاي الأهرامات يا أخي عجيبة. تجول مع زين بأوسع تغطية حول العالم، خابر واستلم مكالماتك بأسعار جديدة ومميزة. واستلم الرسائل ببلاش. التجوال أحلى ويا زين. ويا زين راح تحصل أكثر من ما تتوقع. أكبر تخفيض على المكالمات يصل إلى 30% طول النهار وأكثر من 70% طول الليل. يلا اشترك مجانا واتصل على نجمة 333 مربع 8 مربع. خابر وحسب الفرق. سحور. ابو فضيلة. المسحرشي كل ليلة برمضان يسحرنا، بس منو اللي يسحر المسحرشي؟ رمضان كريم من KDD. اشتريت خطك اليوم؟ مسلسل التشويق من آسيا سيل. صارحني وقل لي انك ما لقيت خطوط اليوم، لا تكذب علي وقل لي. جوائز رمضان 10 أجهزة iPad يوميا، فورد تورس 2012 أسبوعيا، والجائزة الكبرى فورد اكسبلورر 2012. وانت اشتريت خطك اليوم؟ سارع واشتري خطك واربح أضخم الجوائز. آسيا سيل تجمعنا سوا. لازم اربح. ابني ثبرني يريد PlayStation، نجرب هاي، جرب هذا PlayStation. بابا عافية اريد PlayStation. وهذا ال Play. هذا منين؟ هدية من شركة بغداد للمشروبات الغازية. ويا من قاعد تتغازل سهران ودايخ ليلي، بنار الغيرة مخليني اتشوى وما تدري. ويا خدمة ملدي اختار أغنية دالي أو واحدة من آلاف الأغاني، اتصل بالرقم 300. آسيا سيل تجمعنا سوا. هسه احكي، ليش زعلانة مني؟ شنو زعلان منك؟ اقول لك اطبخ لي بيبسي، تطبخ لي مقلوبة، يعني خويا بس ما نصرخ علي. بس ما نولد شاي بالقوطي والقبق الاحمر. بس مان والشكر وين؟ بالقوطي والقبق الاخضر. بس مان زين المطبخ وين؟ بالقوطي والقبق الاصفر. ها هسه فتت من يمه. الحمد لله. يعني هسه شنو؟ ما راح ترجعين وياي؟ لا اعرف اطلقك، ما ارجع. لا لا تطلقيني، لا تطلقيني، لا تطلقيني. معقولة أخلص من دوخة المطعم تجيني مروة وزوجها، أخلص من مروة وزوجها يجيني سعودي، وهذا شقد يحكي شقد. آخ خل أخابر صاحبتي، أخابر الحبيبة وأتواعد وياها وأخلص من هاي الدوخة واللغاوي كلها. وين صارت الأرقام؟ وين صارت؟ إيه. ألو ألو، هلا حبيبي، أولاك بزعل منك. وحياة أمي، وحياة أم اللي ما نشف قبرها لحد هلا. لا حبيبي أشاقة وياك، إي أشاقة وياك. أقول حياتي شو تقولين لو نطلع أنا وياك؟ اجيكم؟ مو لبيتكم، مو لبيتكم، ها؟ اي نطلع انا بمكان هيك، يعني مكان نشرب بيه عصير مثلا، لانه من انخطبنا انا وياك لحد الان صار 3 اشهر طلعنا بس مرة واحدة. ماشي حبيبي، شو تقولين؟ ها؟ اتفقنا مو؟ يلا عيني، bye bye، مع السلامة، الساعة ب9 أنا يمك، bye bye. صباح الخير سعودي. صباح الخير بسموني. وصباح الخير سعودي. صباح الخير بسموني. صباح الخير سعودي. اقول لك عوف هالدروب وعوف ما ادري شنو صباح الخير وصباح المطرب، احكي لي ايش عندك غابش من الصبح؟ اسم الله اسم الله، حالتك كلها صعبة. ها يم عيونك يوجعك قليلي، ها يم عيون وش يوجعك قليلي. احكي لي ايش عندك طالع، ايش عندك؟ ها؟ يرادك علاج مال انفلونزا؟ لا. ها؟ هذا خجل، عندي طلعه. إيه سهلة، تقول هيك يراد لك شوي من هذا العلاج الجديد وشامبو تخليه على راسك تروح الطلعة. بس مو صنعه، طلعه ويا خطيبتي. ويا خطيبتك. اقول لك كان المطعم شلون؟ دعبول. دعبول شنو؟ هو موجود، هو يمشي الامور مكاني. مع الاسف عليك ابن عمي، تخلي واحد غريب بالمطعم وانا ابن عمك حزام ظهرك موجود. صديق لو قال ابو المثل، انا واخوي على ابن عمي، وانا وابن عمي بالمطعم. انا اشكرك. وين وين؟ لا. روح، راح ابدل هدومي واجي وراك، اروح للمطعم، روح مالك علاقتك. عافية خطية، هذا دعبول المن يحتاج للزباين للاكل منا خطية دعبول. اقول لك بس ما انا وداعتك، انا ماكض الميز وكل الناس احاسبهم، حتى بالشارع حتى المرور احاسبه، انا ادارة مو طبيعي. روح. اعتمد عليك. انت تستاهل، تستاهل، العب لك جوليت تستاهل، العب لك جوليت تستاهل. اسمع بسمان، بسمان، انا اسف، اعطوا فرصة للشباب، شنو المحاربة هاي؟ يلا تخونون وعمره ما خانكم ولا اشتكى منكم، قلبي قلبي ليه تخونوا؟ اسمع حبيبي، أنا أحبك ومشتاق لك موت موت موت. وأنا هم حبيبي مشتاقت لك. يابا الله يرحمك عمي أبو خلف، كان دائما يحبني ويموت عليه ويقول لي دائما ابني أريدك تصير عاقل، أريدك تصير حباب، أنت من تصير عاقل وتصير حباب العالم كلها تحبك وتحترمك وتقدرك، لحد ما مات وصارت حسرة عليه وما لحق على هاي الشغلات. زين أنت ليش تحكي وياي وعينك مو علي؟ أني لا وروح أمي عيني عليك، ما باو على إلا أنت. لا تحلف، مو شفتك بعيني. هاي أنا وياك وتباوع على البنات، أنا رايحة. وين؟ يا معودة الله يخليك، ترى أنا أحول يا معودة. دعبول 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 دعبول، شكو شو تريد من دعبول؟ شو تريد من دعبول؟ شكو شكو صايح عليه؟ جيب لي شاي، بعدين انا من نصيحك شنو؟ للمصلحة العامة، يعني من تغديت شو راد وراه؟ راد وراه شاي، حتى شنو؟ فكر، عقل، دراسة، حتى تدور عجلة المطعم بالصورة الصحيحة. السلام عليكم. هلا تفضل يا غاد، تفضل، كل شيء عندك، تفضل. بس ما شيلك شيلك شيلك. اهلا ابن عمي، استريح استريح استريح. يا مرحبا. اطمئن، كل شيء تحت السيطرة. خوش، لان اللي يفوت من يم السيطرة ما يقدر يعبر السيطرة اذا ما ياخذون هويته. شنو خير؟ شو وجهك معقوش مبين عليك من عيونك؟ خطيبتي زعلت. ليش زعلت؟ لازم انت زعلتها. لا انا كنت احكي وياها وانت تعرف عيوني ما شاء الله. شقل كمل. مو انا احكي وياها عليها، ايش عبالها؟ ابو على وراها زعلت. سهلة سهلة، انا مار بكذا موقف وداعتك باكر عقبه هي ترجع لصالحك. بس عندي سؤالي لك، انت ليش كنت تباوع وراها؟ اوه شوف الثاني. السلام عليكم. وعليكم السلام. ان شاء الله. هلا هلا بعريف علوان. هلا بسامي، بشر، هل الوضع مستتب؟ مستتب وامن ومطمئن. طبعا بوجودي انا عريف علوان. والنعم. السلام عليكم. تعال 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 تعال. من انت؟ اني؟ طبعا احكي لي الصدق ولا تكذب علي بكلمة واحدة. ايش عندك بالمنطقة ومين انت، مين جيت؟ نحن يعني جئنا من اواسط اسيا، نشأنا وترعرعنا، ونحن نسكن الان قرية حليحل، اتندلها؟ اكيد. ليش هو اكو شيء يعبر على عريف علوان؟ لك هاي قاريها بالجغرافيا اني. تعال وين عبودي؟ عبودي. عارف علوان. تعال حبيبي، هذا مبين عليه شاب ماركه. زين هذا التليفون وتاخذ له صوره انا وياه. اي صار. يلا حبيبي خلي لك هنا. وين؟ لك هنا. ابتسامة صغيرة. يلا عمو حلق الشنج يلا. ابني ابتسم بحلقك مو بعيونك. عبودي اريدك تسوي لي هاي الصوره 3 ويا 4 تكبرها. جود الشباب. هلا. اقول لك عمو بس دير بالك لا تنتشر، ترى اهلي يقطعون تقطع، يخافون من الفيسبوك. سيدي سيدي سيدي. وجع ليش صيح؟ شو تريد؟ قبضت على احد المجرمين. مجرمين؟ اين هم؟ سيدي اخذت له صوره حتى تشوفها، بس اطمئن هسه تحت الرقابه الصحيه. صحيح شنو؟ قصدي تحت الرقابه هسه هو سيدي. سوي صوره بسرعه. هسه بسرعه. شوف المجرم على حلمك. شو حاسوي فيك؟ سيدي هذا الواقف بجنبي هو هذا المجرم، صح ما يباوع على كاميرتي بس عذره معه. وين المجرم؟ واقف هناك. هذا المجرم؟ قالب المنطقه قلب. لك تعرف هذا منو؟ منو؟ لك هذا نسيبي. دير بالك دير بالك دير بالك دير بالك دير بالك دير بالك دير بالك. رحت علينا طيران. دير بالك دير بالك دير بالك. ولك دير بالك خبلتني قدامنا منحدر. اي منزلق. منزلق. اي اقول لك ابن عمي. خير شكو؟ يعني ما دام احنا قدام البحر شنو معنات كلمة قبيح؟ تعال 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 تعال. ها؟ منو قايل لك اياها؟ فاين مع الاسف. لا بس انا شردت اجمع كلمات حتى شني اعرف معناها، خاف يسالوني. ابوي. يا ابوك هو القبيح؟ لا ابوي على التليفون. الو. عن. يا هواي الو عن الو. يابا مشتاقين لك يابا. يا ابوي يابا احنا بلاياك ضايعين يابا. يا اخي لا شاطر. بس كافي يابا، شو وقت تجيني بعد ما اتحمل يابا. هذا سعودي ابن عمي اللي احكي وياك يابا. بابا. ها عمو. عمو بابا. عمي مشتاقين لك كلش عمي. الله يخليك عمي تعال اريد اشوفك بالحقيقه. يا انا ما شايفك بس بالصور، وعمت عيني شلون ماخذ صوره عبالك هتلر. اقول لك عمي انت ما شايفني. بعد علي من شنو اللغوه هاي؟ هاك انا وين؟ هاك انا راح اروح مشوار هسه واجيك بسرعه، بس دير بالك لا تنزل قدامك بحر. البحر؟ هسه اجيك هسه اجيك. هذا وين عافني؟ يعني البحر اخاف منه غدار، مثل ما قال الشاعر نزلت للبحر تتشمس الحلوه. وين عافني هذا؟ وين؟ ابو الدهن لاحقني، ابو الدهن لاحقني، مني الغنى عقدني، مني الغنى عقدني، ابو الدهن لاحقني، ابو الدهن لاحقني، مني الغنى عقدني، مني الغنى عقدني، ما يعطيني مفكة ابد، حظ الفقر ما يهدني، يا اخر حبيبي طلع حظ الفقر ما يهدني. كتلاته، كسر الظهر كتلاته، من عابت شكولاته، من عابت شكولاته، كسر الظهر كتلاته، كسر الظهر كتلاته، من عابت شكولاته، من عابت شكولاته، كل يوم وياك العجل قوة ازرع حكاياته، كل يوم وياك العجل قوة ازرع حكاياته، يا سايبه يا سايبه.